ليش سموها مريديد؟ هاي واحد كان يبيع حب. يبيع حب؟ اي، واسمه مريدي، سموه على مريدي. اي. هاي المعلومة اكيدة؟ اي. هذا حجي. اي. حجي اسمه مريدي. اي. مريدي شحيت عويد الفلطوسي. زين. هو جا هنا وسموه باسمه. هاي يمتى؟ من زمان قديمة. قديمة كلش. هاي معلومة زينة. اي قديمة. واستمرت سوق مريدي. استمرت. هو حجي جا من العمارة. اي. اي. فتح هنا سموه باسمه. حجي مريدي. سموه باسمه سوق مريدي. يعني هو اجى من العمارة. إيه. ها؟ إيه. اسمه عريبي، اسمه مريدي. مريدي ومشت علي ومريدي. اي. اي بعد هذا اليوم صعب. إيه. من هذاك اليوم لهذا اليوم. اسالك هذا سوق مريدي بشنو يشتهر؟ سوق مال الفقير، كل شيء لا. اي. الفقير، العمال، كلها لا. اي. اكبر سوق مدينة الصدر سوق مريدي، حتى النشر بالدول مال الفقراء. اي. يعني هسه الحاجة، يعني شو تريد سوق مريدي، ما الناس فقراء، ما عندها التعبانة، زين الناس متواضعة، هو سوق مريدي ارخص شيء، سوق مريدي اكبر سوق بالعالم كله. هذا اكبر سوق مدينة الصدر؟ اكبر سوق، اكبر سوق، اكبر سوق اكبر هو. سوق مدينة الصدر. تجون هنا ايش تشترون؟ ايش تسوقون؟ بس الفقير يجي هنا يشتري، يعني على قد حاله بسيط يشتري هالشغلات هذه، وشغلات بسيطة للانسان، لان هو كلها سوق الفقير هذا، بس الفقير يشتري.